مرحبا يا أصدقاء، كنت في موقع أوتوديسك ولقيت موضوع شد انتباهي، وهو عن طريقة إنشاء جدول للأثاث مع الصور في برنامج الريفت. ولك أن تتخيل أن هذه الميزة موجودة من نسخة 2015، وبالي أن جداول الكميات في البرنامج تقدر تضيف لها كلها صور، سواء للسيستم فاميليز مثل الحوائط والأرضيات والأسقف، أو لودبل فاميليز مثل الأبواب والنوافذ والأثاث. الخطوات جدا بسيطة، يعني ما تحتاج بعد اليوم تسوي إكسبورت للجداول وتضيف الصور في الفوتوشوب أو غيرها من البرامج. فهذا اللي بشاركه معاكم في هذا الفيديو، وتركت لك رابط الأوتوديسك في الوصف لو تحب ترجع له. اكتب لي في التعليقات لو هذه الخاصية بتفيدك بشغلك أو تحس أنك بتستفيد منها في المستقبل. خلونا ننتقل للريفت ونبدأ بالخطوات العملية. بنعرف الخطوة الأولى طريقة إضافة الصور للسيستم فاميليز. نذكر بسرعة، سيستم فاميليز زي إيش في ريفت؟ زي الأرضيات، الحوائط، الأسقف، كلها سيستم فاميليز. بنضيفها بنفس ملف المشروع اللي هو RVT. بنفس ملف المشروع بنضيف الصور من هنا مباشرة. طيب كيف؟ بكل سهولة نحدد مثلا على هذا الحائط نبغى نضيف له صورة، ندخل من البروبرتيز على Edit Type، وبعدها ننزل على تحت للإيدنتيتي داتا. لو كانت مسكرة بهذا الشكل بيكون السهم صغير، افتحها، وبعدها التايب ايمج نضغط على هذه الثلاثة نقاط ونضغط على الآد من هنا ونضيف الصورة من الملف. هذه الطريقة بكل سهولة بالنسبة للسيستم فاميلي. طيب نشوف مثل الأرضية، نجي هنا نضغط على التاب نحدد. طبعا انت تضغط على التاب، شوف من الشريط اللي هنا ايش اللي كاتب لك عشان تحدد بسهولة. مثلا هنا الدور محدد لنا اياه، ولو ضغطنا على التاب السبليت فيس نضغط مرة ثانية حددنا كذا على الفلور. تمام، نضغط مرة ثانية من البروبرتيز على Edit Type، ومن هنا ننزل على تحت ونختار التايب ايمج، نضغط على الثلاث نقاط ونضيفها. هذه الطريقة بكل بساطة بالنسبة للسيستم فاميليز بنضيفها من المشروع. طيب اللودبل فاميلي، لا، اللودبل فاميلي زي الحوائط، زي الأبواب، زي الفرنتشر، زي النوافذ، بنضيفها من ملف الفاميلي نفسها. يعني بنضغط عليها وبعدها نروح للإديت فاميلي ونضيفها. لأنه لما نروح للبروبرتيز ونضغط على الإديت تايب وننزل زي ما سوينا في السيستم فاميليز، بنشوف إنه الأيدنتيتي داتا لما نجي للتايب إيمج لونها كذا رمادي أو جري، ما نقدر حتى لو ما في شيء نضغط عليه أو نضيفها. تمام، فبنضيفها، بنشوف كيف نضيفها من الفاميلي. قبل لا أقول لك كيف نضيفها من الفاميلي، بس بنبهك على شيء بسيط. في شيء اسمه تايب ايمج من البارامترز في ريفت، وفي شيء اسمه ايمج. يعني لما نيجي نضغط على أي شيء، مثلا الحائط هذا، بنشوف إنه لما ننزل من البروبرتيز شوي على تحت بنشوف إنه من الأيدنتيتي داتا هنا في ايمج، ونقدر نضيف الصورة بنفس الطريقة. وبأرض برضو مثلا هنا خلونا نشوف واحدة من الفرنتشر، أو مثلا من هنا الإكويبمنت، لما ننزل على تحت بنشوف إنه في ايمج ونقدر نضغط عليها، ما هي رمادية. لكن إحنا ما راح نستخدم الايمج، بنستخدم من الايدنتيتي داتا بنستخدم التايب ايمج. تمام، بس حبيت أوضح هذه النقطة علشان ما نلخبط فيها. اللي نبي نسويه بسهولة الآن بعد ما عرفنا الفرق بإضافة الصور، ندخل على واحدة من الفاميليز ونشوف كيف نضيف الصورة. نحدد عليها ونضغط على Edit Family، أو نضغط ضغطتين ويفتح لنا على الفاميلي. الآن صرنا بالRFA، يعني إحنا الآن داخل الفاميلي، وبيختلف الويندو هنا شكل الريفت عن البروجكت نفسه. لو عندنا الصورة بالنسبة لهذه الفاميلي نضيفها بكل سهولة بأننا من الكرييت من البروبرتيز، من هنا نضغط هنا على الفاميلي تايبس، ندخل عليها، ننزل على تحت زي ما احنا شايفين الايدنتيتي داتا مسكرة، نفتح السهم الصغير اللي هنا والتايب ايمج، نضغط 3 نقاط ونضيف الصورة. لو عندنا الصورة مثلا من المعرض، احنا ماخذين الصورة بنفسنا، أو عندنا الصورة من الموقع، نقدر نضيفها بكل سهولة من هنا. طيب لو ما عندنا الصورة ونحب ناخذ الصورة من ريفت، لأنه مثلا قريبة قطعة الفرنتشر من اللي موجودة في ريفت، فاللي احنا بنسويه إنه نبي نضيف هذه الصورة بطريقة سهلة. بس قبلها نبغى نشتغل شوي على البرزنتيشن. عندنا تقريبا 3 أشياء، وطبعا لو في أشياء أنت بتسويها ممكن تسويها. الشيء الأول ممكن نتحكم من هنا إننا نضبط الأورينتيشن عشان تكون الصورة كويسة. لو كانت دور أو ويندو تحب تاخذها مثلا فرونت، يعني كإليفيشن فيو، ممكن تاخذها كذا. أو إنك لو تحب تبينها ممكن تبينها بهذه الصورة، يعني بس تضبط على الأورينتيشن. أو ممكن نستفيد من نضغط على الشيفت والدبليو ناخذ الستيرنج ويل، أو لو ما تبغى تستخدم الاختصارات هي موجودة من هنا، بس اضغط عليها وتكون موجودة عندنا. دقيقة،
كذا كفل، ممكن نختار اب كفل او ممكن نغير. ومن هنا نقدر نسوي زوم، اوربت، بريفيو، بان، يعني نقدر نتحكم فيها. نسوي ان شاء الله درس مخصص لها ونشرح كيف نستفيد منها. لكن المهم انه نبي نضبط الاورينتيشن بالشكل اللي يناسبنا. الشيء الثاني انه نبغى نختار هل هو thin line او thick line، TL على الكيبورد، او اننا من هنا نختارها من هذه الايكون. TL تضغط عليها او تشيلها، مرة ثانية اضغط على نفس الاختصار، تخليها أو تشيلها، تشوف الأنسب لك. الشيء الثالث والأخير اللي هو الجرافيك ديسبلاي أوبشن. نضغط من هنا على جرافيك ديسبلاي أوبشنز وندخل عليها. عندنا طبعا هيدر لاين، عندنا شيدد، نضغط على أبلاي عشان نشوف النتيجة. وبعدها ممكن أيضا نشتغل عليها، يعني لو كانت فاتحة أو نحب نغمقها ممكن ندخل على اللايتنج ونتحكم عليها، مثلا نضيفها شوي، نضغط على أبلاي. وممكن طبعا تسوي كانسل، ويعني كل هذه الاختيارات تروح، يعني تضبطها بالشكل اللي انت تحبه. وممكن ايضا نختارها لو ما تبغى في الشيدد نفسها ممكن تختار شو اجز او انك تخفيها. لو ضغطنا على ابلاي بتصير كذا بدون اجز، او انك تخليها، يعني براحتك، بس تشتغل على البرزنتيشن شوي. وممكن من الستايل نخليها رياليستيك، نضغط على ابلاي. وبعدها ممكن ايضا نفتح الرياليستيك من هنا ونختارها، مثلا نخليها مانيوال. الاكسبوجر ممكن نعليه او نقلله، يعني ممكن نتحكم فيها بهذا الشكل. المهم بس حبيت اقول لكم هذه الثلاثة اشياء بحيث انك تطلع صورة شكلها مرتبة. قلنا الاورينتيشن نضبطها من هنا، وقلنا نختار الثن او الثيك لاينز، وبعدها نغير من الجرافيك ديسبلاي اوبشنز بحيث انه تكون الصورة شكلها كويس. بعدها نسوي اكسبورت لهذه الصورة بكل سهولة بأن نضغط على فايل وبعدها نختار اكسبورت، ننزل على تحت من السهم كذا للإيمجز اند انيميشنز ونختار انها كصورة. من هنا نختار مثلا current window، نختار من هنا المسار اللي نبغى نحفظ الصورة فيه، وقد ما نقدر نخلي الصورة محفوظة مع نفس ملف المشروع علشان يكون المسارات صحيحة. ندخل مثلا على البروجكت، نسوي نيو فولدر نسميه 02 images، وبعدها نحفظها بهذا المسار، نضغط عليها، نختار سيف بحيث انه يحفظ لنا اياها هنا. وايضا ممكن نغير الاسم من هنا لو حبيت، تمام. ونضغط على سيف. من هنا نختارها زوم، نخليها 100، ونختارها تكون PNG، ونختار ايضا الريزولوشن او الكواليتي تكون 300 عشان تكون الصورة الكواليتي حقها ممتازة، وايضا يكون شكلها في الجدول كويس. ونضغط على اوكي. احنا كذا سوينا اكسبورت للصورة، صارت موجودة عندنا بكل سهولة. نفس الخطوة اللي فاتت من البروبرتيز، ندخل على الفاميلي تايبس، ننزل على تحت التايب ايمج، نضغط على هذه الثلاثة نقاط، نختار اد، ونروح للمسار طبعا ونختار الصورة، تمام. اوكي نضغط بعدها على اوكي. طبعا لو انت بتشتغل وعندك لايبرري، كويس انك لما تسوي هذه الخطوة علشان ما ترجع تعيد الخطوات بكل بروجكت عندك، انك تحفظ هذه الفاميلي باللايبرري. احنا الان بنكتفي ان نختار لود انتو بروجكت بعد ما اضفنا الصورة. من هنا الاختيار اللي نختاره override the existing version and its parameter values، عشان كلها تجي بكل البارامترز اللي غيرناها. تمام. احنا الحين اضفنا الصورة هنا. ممكن تمشي على المخطط يعني من كل الليفلز وتضيف الصور بهذه الطريقة واحدة واحدة، تمام. أو إنه ممكن تسوي الجدول وتمشي بالجدول بحيث إنه تتأكد إنك ما نسيت شيء. نسوي الجداول بكل سهولة إن نروح لسكيدولز أند كوانتيتي من هنا من البروجكت براوزر، ونضغط في الماوس رايت كليك ونختار نيو سكيدول أند كوانتيتيز، ونختار إنها فرنتشر. نضغط على الإف، نزلنا شوي على تحت، نختار الفرنتشر ونضغط على اوكي. من هنا من الافيلبل فيد بكل بساطة نختار الاشياء اللي احنا نبغاها. مثلا نبغى الفاميلي ونبغى التايب ايمج اكيد اللي احنا اخترناها، ممكن نضغط عليها ضغطتين او نستخدم الاسهم فاميلي وتايب ايمج. ممكن نختار التايب، واخيرا الكاونت. طبعا حط الفيلدز اللي انت تبغاها، ممكن يكون تبغى تضيف الكوست، ممكن تبغى تضيف URL اللي هي تحط مثلا موقع اللي بتشتري منه هذه القطعة من الفرنتشر، اذا فيه المصنع، يعني عندك كل هذه الاختيارات تقدر تضيفها.
ومن هنا بعد ما تضيف كل الاختيارات اللي أنت تبغاها من هنا تبدأ ترتبها. يعني مثلا نبغى الصورة تكون عندنا في البداية أو في النهاية، بعدها الفاميلي، التايب والعدد. قبل لا نضغط على أوكي بنروح ل sorting and grouping ونختار مثلا من هنا إنها الفاميلي وبعدها التايب، نختار grand total بحيث إنه يجمع لي كل الأنواع ونشيل هذا الصح من itemize every instant. تمام، تقريبا كذا خلاص. نضغط على أوكي. بنشوف إن الصور هنا ما راح تطلع لنا في السكجول مباشرة، بنشوف إنه هنا بس طالع لي اسم الصورة. اللي كنت بقول لك عليه إنك أنت ممكن لما تسوي الجدول تحدد عليها. تمام، مثلا كذا حددنا على هذه الفرنتشر ما ندري إيش هي، لو رحنا للبلانز ممكن تكون متحددة، أو حتى أحيانا ما تكون ظاهرة معنا. مثلا لو اخترنا شيء مختلف وحددناه ممكن ما يكون باين معنا لأنه مو بنفس الليفل، يعني ما هي في جراوند فلور، ممكن تكون في ليفل ثاني. بس ما يهم، احنا طول ما احنا محددين عليها نقدر نضغط على الإديت تايب ونشتغل عليها. يعني لو حددنا عليها بهذا الشكل احنا محددينها، رحنا للإديت تايب على طول نضغط على إديت فاميلي وندخل عليها ونضيف الصورة بنفس الطريقة، وبكذا نكون تأكدنا إنه إحنا كل الفرنتشر سوينا لها أو أضفنا لها الصور. تمام، أنا ما راح أقعد أعيد كل هذه الخطوات نفس الفاميلي لأنها خطوات مكررة وأنا ماني بحابة أضيع وقتك، يعني حابة أعلمك شيء يفيدك. فبسكر هذا البروجكت وبنفتح بروجكت خلصت فيه كل الجدول. تمام، من الفايل نختار Open، نطلع من الإيمج بروجكت واختار الفيلا الثانية. تمام، بسكر بس البروجكت الأول، شكرا، وبسكر الفاميلي. تمام، الآن إحنا عندنا نبغى نسوي بهذه الخطوة الجدول مرة ثانية. معليش، schedule and quantity، new schedules and quantity، نضغط على الإف، نختار الفرنتشر. معليش بعيد لكم هذه الخطوة لأني ما سويتها في هذا البروجكت. نختار التايب image، نضغط دبل كليك، نختار مثلا الفاميلي وتي للتايب، وأخيرا الكاونت، sorting and grouping، نختار الفاميلي بعدها التايب. طبعا هنا ممكن تختار اللي انت تبغاه من البارامترز. نختار الجراند توتال ونشيل هذه الاختيار ونضغط على اوكي. تمام، صار الآن عندنا الجدول وزي ما احنا شايفين هنا ما راح تظهر لنا الصور. طيب كيف نبغى الصور تظهر لنا في الجدول؟ بنستخدم الشيتس. نروح للبروجكت براوزر مرة ثانية ومن الشيتس نضغط عليها ونختار نيو شيت. من هنا ممكن تسوي لود وتختار تايتل بلوك، بس لو تبغاها بدون تايتل بلوك خلاص اختارها نون بهذا الشكل، نضغط على اوكي. الآن اللي بنسوي بكل سهولة ان نسحب السكجول داخل الشيت زي ما نسحب اي فيو للتايتل بلوك، نسحبها بهذا الشكل، نحطها بالمكان اللي احنا نبغاه. الآن صارت موجودة معنا. لو نحب نعدل أحجام الصور بكل سهولة نختار ريسايز ونختار الرقم اللي احنا نبغاه، مثلا 8، نضغط على اوكي، بيسوي لها كلها ريسايز بحيث انها تكون بنفس الحجم. وإذا لو تبغى تعدل على الفاميلي أو تعدل عفوا على الجدول، يعني مثلا تبغاها هنا أكبر أو التايب أكبر زي كذا بحيث إنها تكون أرتب، ممكن تسوي زي كذا. أو إنه تسوي ريسايز مرة ثانية مثلا للحجم مختلف، مثلا بدل كذا نختارها مثلا 10 تبغاها أكبر، نضغط على أوكي فصارت أكبر بهذا الشكل. يعني ممكن تعدل عليها. وأيضا لو كان الجدول كبير، لو كان البروجكت كبير وكذا في كثير فرنتشر وتبغى أو أي جدول كميات وفي صور وتبغى تسوي له زي سبلت أو تقسمه قسمين، في هنا عندك هذه الآيكون اضغط عليها. تمام، بيصير الجدول قسمين. طيب لو تبغى تتراجع وتجمعهم مع بعض مرة ثانية بكل سهولة بترجع من هنا وتسحب بهذا الشكل لما يطلع لك الجدول كامل. طيب اللي هنا إيش تبي تسوي فيه؟ بكل سهولة حدد عليه واضغط على ديليت وانحذف عندنا. فتقريبا هذه كل المعلومات المهمة اللي حبيت أشاركها معكم. طيب هل هي بس بريكم مثال بسيط إنه لو حبينا نسويها للويندوز هل نقدر؟ بكل سهولة نقدر. نروح للفيرست فلور وبعدها مثلا نختار أي واحدة أو نروح للجراوند فلور، مثلا نضيفها على هذا الويندو، نضغط على دبل كليك ندخل للفاميلي أو نضغط من هنا edit family. طيب لو إحنا حابين
إن الجدار ما يبان معانا في الصور، نقدر بكل سهولة نسوي له هايد. للأسف مستحيل نسوي له ديليت إذا كانت ويندوز أو دورز، يعني يكون لازم لها هوست في ريفت، لأنه إحنا عارفين طبعا لما نروح نشتغل في ريفت مثلا يكون عندنا نبغى نحط الويندو ما نقدر نحطها بأي مكان، زي ما إحنا شايفين عندنا هذه العلامة اللي لازم نضيف الدورز أو الويندوز الهوست اللي هو في هذه الحالة الحائط. نقدر نسوي له هايد، نيجي من هنا نختار هايد إليمنت وإحنا محددين عليه. دقيقة، خلاص حددنا عليه. فإحنا غالبا نبغاها بهذا الشكل. طبعا زي ما قلنا نقدر نشتغل على الأورينتيشن، نقدر نشتغل على البرزنتيشن من هنا أكثر، مثلا نخليها رياليستيك، نقدر نخليها ثن أو ثيك لاين، يعني الشيء اللي يناسبك اشتغل عليه. وبعدها نبغى نسوي لها اكسبورت من فايل، اكسبورت، ننزل على تحت نختار الإيمج، ممكن نخليها مو شرط، ممكن نخليها زي كذا لو احنا حابين انها تبان تفاصيل اكثر. مرة ثانية فايل اكسبورت، ننزل على تحت نختار images، مثلا image. الاعدادات طبعا الشيء الحلو في ريفت انه خلاص بيحفظ الاعدادات الاخيرة. نروح ل2 نختارها نسميها اي اسم، مثلا سيف، اوكي. بعدها الحين لما نرجع للبروجكت لا، في خطوة مهمة تسويها. لما نضغط عليها بعد ما خلصنا الخطوات نضغط على هذا الاختيار من البروبرتيز اللي هو الفاميلي تايبس، ننزل على تحت ونضيف التايب ايمج. طبعا هذه اهم خطوة، لو ما سوينا هذه الخطوة ما كانت بتبان معنا. نختار الصورة، نضغط على اوكي، نضغط على اوكي، وبعدها لود انتو بروجكت، override مع البارامترز. الآن لما نبغى نسوي schedule مرة ثانية نروح ل schedules and quantity ونيو، ونختار نضغط على W للويندو، وبعدها أوكي. نختار التايب image هو المهم، ممكن نختار التايب. الفاميلي ممكن ناخذ الويدث ونختار كل الاختيارات. المهم عندنا احنا نشوف ان التايب image تبان معنا. نختار كل البارامترز اللي احنا نبغاها، بس مثلا بهذه الحالة احنا بس نبغى نشوف الايمج تبان معنا. نضغط على اوكي. طبعا في منها كثير، فنختار sorting and grouping، ونختار type grand total، نشيل هذا الاختيار، نضغط على اوكي بحيث انه يجمع لنا اياها مرة ثانية. هي نفس، لا خلاص اوكي كذا الاعداد. بعدين اللي احنا نبي نسويه ممكن نسحبها لنفس الشيت اللي احنا سويناها. نضغط عليها نسحب جدول الويندو بهذا الشكل. طبعا بتكون عندنا بهذه الصورة. وطبعا احنا لسه ما ضفنا باقي الصور، بس حبيت اوريكم كمثال انه نقدر نسويها لكل انواع جداول الكميات. وهذه الخطوات بكل بساطة نسترجعها مع بعض. اذا كانت جداول الكميات اللودبل فاميليز ندخل عليها، ومن الفاميلي تايب نضيف الصور ونسوي لها لود للمشروع. لما نخلص كل الفاميليز ننشئ جدول، نختار المعلومات او البارامترز او الفيلدز اللي نبغاها تظهر عندنا في الجدول. الخطوة الثالثة نختار شيت ونسحب الجدول لها ونعدل على الجدول بحسب رغبتنا. لو مهتم في الجداول في الريفت، في الدرس اللي ظاهر لك على الشاشة في إضافة مجانية اسمها تيبل جنريتر، تسمح لك هذا الإضافة بإدراج جداول الإكسل البرنامج الريفت. وأخيرا لو استفدت من هذا الدرس وما تحب يفوتك الدروس القادمة، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وبكون شاكرة ومقدرة لدعمك لو ضغطت على زر الإعجاب. ألقاكم في فيديو الأسبوع القادم، في أمان الله.